les écailles, la cuticule, le cortex et la moelle. ولا تتقرا لا موال هنا لي زيكاي وهنا عندنا لا كيتيكول وهنا عندنا لو كورتكس. لو كورتكس الا شفتوا بانه تيدير لنا تقريبا 80% وهذه فقط 5%، وعندنا لا مول من 0% حتى نو هذه 10% وهذه من 0 حتى 10%. القطر ديال الشعره كيفاش داير؟ اي ان لو كورتكس الي تري امبورطون. اللي تلقاو تما مصطلح كورتكس كور جسم، داكوغ كور كاين جسم. ايكاي لي زيكاي هما لي زيكاي اللي تيكونوا بحال القشور الحوت، داكوغ. هاد لي زيكاي اي سون فريمون تري امبورطون. وعندنا لا كيتيكول وكاين عندنا لامول. علاش قلت لك 0%؟ لان كاين عندنا واحد النوع الشعر اللي ما فيه شيء، الشعر اللي فيه الشيء ما فيهش لامول تضيع مع المده. الشعر اللي شوفوا فان، الشعر اللي هو تلقاو صباع عنده رقيقه تسموه لانيمي، اللي شوفوا انيمي ما تلقاوش فيه لامول، لذا انهم تيتصبغوا لنا بسرعه كذلك وتيتفتحوا لنا بسرعه، لان فاش نكونوا عارفين التكوين ديال الشعر اللي عندنا تتسهل علينا العمليه ديال التطبيق ديال لا تكنيك. هاد لو كورتكس هو اللي تيكون لاصقين فيه سكون ابل لا ميلانين، داكوغ. تتكون لاصقه لا ميلانين. لا ميلانين كيفاش تكون لاصقه؟ بالنسبه لها او ميلانين تتكون لاصق غير فقط مشتتين فوسط لو كورتكس، محطوطين يعني جايين في الوسط، في حين ان لا فيوميلانين لاصقين مع لا كيراتين. لذا اننا فاش نكونوا تنقوموا بعمليه ديال تفتيح الشعر اللي هو غامق اللون ديالو تيوصل لنا لواحد اللون اللي هو لورانج تيوقف. علاش تيوقف؟ لانهم لاصقين. زدنا له لا فورس ديال لوكسيدون، مشينا قلنا ل 40 وتنقولوا غادي نديروا داك ال 40، الشعره تبدا تهرس. علاش؟ لاننا تنزعوا منه واحد لا كولور بالسيف عليه. سي فو، خطا في لا تكنيك. نشوف بان هاد لا كولور غادي ما بغاش تخرج، ندير لوكسيدون لو بلو فور لو بلو فيبل. وي l'Occident le plus faible, le 20. D'accord? Jamais ما تمشيش لا فورس، لان الا مشيتو لوكسيدون اللي هو فور ما تعرفوش الكاركتير ديال الشعر كيفاش يكون. الشعر تيتبلوكا، il se bloque، تيتبلوكا، وبحيث ما تيتبلوكا ما تيبغيش يرخي لو بيغمون ديالو. في هذه الحاله رد الفعل ديال العمليه ديال سميتو ترتفع درجه الحراره. لو مشيتو قبتوا لي بابي ديالكم لو قبتوا تلقاو الحراره سخونه. ارتفاع درجه الحراره تتؤدي الى ليكسبلوزيون ديال الشعر، وهي تتعطي لي فوش وتتعطي الشعره تتولي حشره. داكوغ. في واحد الوقيته الشعره تبقى تدور على راسها، داكوغ، تبقى تدور. اي حاجه خليناها نسيناها في السطح مثلا ولا شي حاجه نلقاوها بانها صبات تحل ولا اي حاجه تلقاو بان علاش؟ لان درجه الحراره تتقطع. دونك il faut faire attention باننا ماشي اننا نزيدوا لا فورس، نو، خصنا نقصوا من لا فورس. عندي 20 كوم سا. ال 20 شنو تتولي؟ بحال انك تتعاملي مع شي ولد صغير، تعاملتي معاه بالعنف غادي يهرب، ولكن تعاملتي معاه بلطف غادي يولي انه يعطيك داكشي اللي بغيتي. دونك سي تري امبورطون. ماشي تاع دري صغير، حتى مع بنادم كامل تنديروا اون كومونيكاسيون، تواصل ما بيننا وما بين الشعر. جامي ما نكونوا اننا نديروا اون فورس كبيره. درنا اون فورس كبيره نطيحوا في لو بروبليم. نطيح في لو بروبليم، الشعر اللي قدامي هو لا كاس اللي قدامي. داك الشعر اللي عندي راه هو لا كاس، سافو دير الا خسرت الشعر ديال لا كليون ضيعت لا كاس ديالي وضعت سكون ابل القيمه ديالي او ليماج ديالي في السوق. داكور. واش الترقي دابا نمشيو ناتشورال حيت هضر. داكور. من الديبار جو بريفير بان في الديبار ندير اون فورس، ندير باغ اكزومبل لو 30. داكور. فاش نسالي من لو 30 لان ما يمكنلوش يديباسي 45 دقيقه حتى 50 دقيقه داك سميتو، لان كاينه ان ديغراداسيون. داك لو برودوي درت مثلا 120 مليلتر ديال لوكسيدون، ديك 120 مليلتر شحال فيها؟ فيها مثلا 30 فوليوم، اي غادي يعطيني ليترو تيعطيني شحال؟ 30 لتر ديال الاكسجين. هذيك 120 مليلتر تعطيني على القياس ديالها، صافي ما تعطينيش اكثر. في هذه الحاله هذه غادي ندير اون فورس اللي هي 30، مي في الدوزيام غادي ندير اون فورس اللي هي ضعيفه.
ما نديرش الفوق يقول سينو الشرط لا يتعكس. داكوغ؟ لان الحراره تترتفع. ما تنساوش بانه عباره عن تفاعل كيميائي. راه تفاعل تيوقع، هذا التفاعل خصنا نحترموه بالقواعد ديالو. داكوغ؟ اذا لا فيوميلانين الى اوميلانين، لاحظوا هنا لا فيوميلانين ما تتبغيش تخرج، دونك يفو افير اتونسيون في العمل. كاين شي سؤال بالنسبه للوكسيدون؟ الا كاين شي سؤال وي. بالنسبه لي كيكون مثلا الشعر بحال وي نعطيو رابورس بالنسبه للاكسيدون طرونزوالين وي باش يمكننا نديرو حتى الفيغاسيين طرونزوالين. بون كيستيون. واش يمكن لنا نديرو؟ قلنا لي طرونزوالين فيغاسيين كيعطينا لورونج. ماشي كيستيون تاع لورانج، ما عرفتش سميتو هو الكاركتير ديال الشعر في لاغاسين وسميتو هو الكاركتير ديال الشعر في لي لونغور وسميتو هو الكاركتير ديال الشعر في لي بوينت. الكاركتير ديال الشعر فاش نكونوا تنتعاملوا معاه في لاغاسين. لاغاسين شحال عمرها؟ لاغاسين شحال عمرها؟ ان موا دو موا. الطول ديال الشعر فيه مثلا 50 سنتيم. شحال في عمرها؟ داكوغ؟ إذا شنو تلقاو هنايا؟ تلقاو بأن هذا هو الشعر. عندي باغ اكزومبل هنا 2 سنتيمتر، وعندي هنا في الطول ديال الشعر 15 سنتيمتر، وعندي هنا في لي بوين 4 سنتيمتر. للفرق. داكوغ؟ راه الكاركتير اللي تيتعامل على المناطق ديال الشعر تيختلف على وحده. هذا تلقاه إلي سونسيبيليزي. La plage, الشمس، la cigarette, les colorations, etc. Donc, تلقاه il est sensibilisé. هذا il est fort, non sensibilisé. هذه la partie il est jeune, مازال صغير. على بعد 2 سنتيمتر تتكون عندنا دائما النسبة ديال الماء مازال موجودة في لاغاسين. وقلنا بأن فاش قلنا لوكسيدون شنو فيه الماء؟ عملية أساسية، الماء راه ضروري لأي تفاعل كيميائي. ضروري. إذا حيت غادي يلقى الماء شنو غادي يدير؟ غيقوم بعملية ديال التفتيح أكثر. إضافة إلى ذلك هو أن درجة الحرارة الجسم ديالنا شحال؟ 37. داكوغ. إذا هي الأولى، وكاين عندنا هنايا مثلا عندنا في الجو شحال تكون 25 30 و30 راه ماشي هي 35 هي 37 فرق. وانه مازال جون مازال صغير، دونك حيت مازال جون مازال صغير دونك يبو با انه يريزيستي مازال صغير. دونك في الحاله هذه غادي يقوم بعمليه ديال التفتيح الا حطينا لا كولور ولا حطينا لوكسيدون اللي هو فوق. ماشي حتى لوكسيدون فوق، واخا نحطو لو بلو فيبل حتى 10 غادي يعطيني تفاعل في لاغاسين مختلف على التفاعل في لي لونغور. لذا ان في لابليكاسيون ديالنا في لا كولوراسيون تنبعدوا على 2 سنتيم. داكوغ؟ ولو برودوي راه بوحدو تيهبط وتنسميو هذه العمليه لا كابيلاريتي. تتسمى لا كابيلاريتي. كابيلاريتي هو انني تنحط لو برودوي ولو برودوي الشعر تيقوم بعمليه الامتصاص ديالو هو تيهبط لتحت لان كاين الماء فين تيسري. داكوغ؟ داك الماء اللي تيكون تيجر ليا داك لو برودوي يديه. اما انا مشيت حطيتو في لاغاسين شنو تيدير؟ تيولي يجرو ويمشي يدخلو لاغاسين تيدخلو للجلد، مي يسبب لا ديسكواماسيون ديال لو كور شيفولي ولا ديسكواماسيون ديال الجلد. داكوغ؟ دونك il est très important بان الواحد يكون شاك كاركتير. هنا على حسب الشعر اللي عندي واش لو برودوي اللي غادي مثلا غادي نستعمل اون كولوراسيون اكليرسيسونت. اون كولوراسيون اكليرسيسونت غنحطها مباشره على لاغاسين ونمشي فوق، غنحطها مباشره ب 2 سنتيمتر ونمشي فوق كذلك. داكوغ؟ هنا في هذه الحاله هذه تنبدا من لو ميليو اللي هو لو بلو ريزيستون وتنمشي لي بوين وعاد تندوز لاغاسين. تنسميو هذه العمليه لو باركور تكنيك او المسار التقني. خص الكوافور فاش يكون تيخدم ولا اي واحد كيف ما كان فاش تكون خارج من الدار غادي تقول غادي نلبس حوايجي غادي ندوش غادي ندير غادي نعمل غادي نمشي غادي ندير مسار. هذا مسار غادي ندوزو في هذيك لابيريود. كذلك في لا تكنيك او جو كومونس او جو فيني. منين نبدا فين نكمل كاين لو ريزولتا اللي بغيت سميت الانطلاقه اللي انطلقت منها. دونك هنا اللي تري امبورطون باش الواحد يحط راسو في الواقع ديال لو طرافاي.
لان اغلبيه ديال الاخطاء اللي تنديروها في لا تكنيك ديالنا تتجي من عدم احترام ديالنا المسار التقني ما يسمى بلو باركور تكنيك. داكوغ. هنا على حسب مثلا عندي سيده قطعت لها شعرها. فاش قطعت لها شعرها باغ اكزومبل راه ما بقاوش عندها لي بوينت، راه الشعر كله تيولي يتعامل على انه دي لونغ، ما بقاش نتعامل مع على انه دي بوينت ديجا ديباسي تقطعوا. داكوغ. ما نقطعش الشعر طويل لا راه عندها لي بوينت. وان كاركتير تلقاو باغ اكزومبل فاش تبغيو ديروا باغ اكزومبل سيرتو في لي سوندري تلقاو هاد لو بروبليم. الشعر تتبغيو تفتحوه تيخرجوا لكم لي بوينت مغلوقين غامقين اللون ديالو. سي بوركو هو ان لو شوفو الي تري سونسيبل. واش دار ديك الصباغه بدا يمص فيها فهاد الحاله هادي فاش مص الصباغه بقى مع امتياز الصباغه شنو خرجنا لا كولور في لي بوينت غامقه وفي لا كولور في لي راسين وفي لي لونغور مفتوحه. داكوغ. خصني يكون عندي تساوي فوق منين نبدا وفين نسالي، في حين ان لي دوغينا ما يسببوناش هذا المشكل ولكن لي سوندغي تيسبب. وي لو طون دو بوز غالبا ما خصناش نلعبوا فيه بزاف. علاش؟ لان في لو كوتي ديال لا كولوراسيون d'éclaircissement, le temps de pause, il faut bien le respecter. D'accord? وعلى حسب لا كولور اللي نطاقين منها. داكوغ. وهو لو بروبليم الا ما احترمناش غادي نطيحوا دي بروبليم. كيفاش تتم هذه العمليه ما نعرفش ندير لكم. سي امبورطون باش نعرفوا واحد المساله مهمه بزاف وغالبا لي كوافور ما تعرفوهاش بزاف، ولكن شكون اللي تعرفوها الناس اللي تيصنعوا لو برودوي. لان عندنا مجموعه انواع د كولوراسيون. عندنا كولوراسيون طون سيغ طون، عندنا كولوراسيون تراديسيونيل داكوغ اللي ما تتفوت ليناش ان طون دو طون، وعندنا لا كولوراسيون اكليرسيسون. دونك لا كولوراسيون اكليرسيسون كيفاش تتعامل؟ الا قبضنا هاد لي زيشيل داكوغ غادي نمشيو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عندنا 10 ديال لي طون داكوغ اللي هما 10 ديال الالوان اللي موجودين عندنا في لا ناتور، هادو موجودين في الطبيعه داكوغ. كل منطقه في العالم عندها هاد الالوان هادو. الا قبضنا هنايا وقلنا ناخذو نمشيو مثلا 5 دقائق او نمشيو 10 دقائق، 10 دقائق 20 30 40 50 داكوغ. فاش نقوم بعمليه ديال ان برودوي اللي غادي ندير، ان برودوي اللي غادي يدير لي لا ديكولوراسيون، انطلقت مثلا من لا باز 4 ديال فريد، انطلقنا من لا باز 4. فاش انطلقنا من لا باز 4 بون انطلقوا من لا باز 5. علاش؟ لان عندنا ان كولوراسيون ديكليرسيسمون في كولوراسيون جامي ما تتبدا لنا من لا باز 4 لان سي ان جروب اللي هو بوحدو تتبدا لنا من لا باز 5. علاش؟ لان كاين هنا او ميلانين قتله في ميلانين يمكن لي نمشي، لكن هنا كثير غادي يضيع لي الوقت فقط بانه يجي. سي بور سولا بانه ما توصلش. كولوراسيون ديكليرسيسمون جامي ما تتبدا من لا باز 4 ولا لا باز 3، تتبدا لي من لا باز 5. داكوغ. يعني عندي تساوي يمكن لي نطلق متعادلين نقدر نربح، ولكن لا راك غالبني راه ما يمكنليش نغلبك. داكوغ. خصني ان ايفور بليس نحطها في الواقع. انطلقنا مثلا من لا باز 5، من لا باز 5 غادي نجيبو باغ اكزومبل مثلا ان كولور، خذوا ان كولور باغ اكزومبل اكليرسيسون، ناخذوا باغ اكزومبل لو ميشي ناخذوا ان كولور اكليرسيسون، ناخذوا باغ اكزومبل 90-32. D'accord? 90-32 الفريد اللي هو يكون عندي في لا باز 9. داكوغ. اذا فين بغيت نوصل انا؟ باغي ننطلق من لا باز 5 وباغي نوصل لا باز 9. اللي ما باش مازال ما باينه له شي حاجه يقولها باش ما تبقاوش ساكتين. لو بون ايكوتور جوج المسائل، خص الواحد يسمع ويعصر اللي قدامه الصوت. Pour terminer, je voudrais bien savoir comment passer du temps 3 au temps 8. Au temps 8. Et après, pas maintenant. Ah, d'accord, c'est pas grave. Par exemple,
عندي لا باز 5 غادي نقوم بعمليه ديال لا ديكولوراسيون ديالي داكوغ لان فاش نجي نقبط لو تيب ديال لا كولوراسيون ان تيب ديال لا كولوراسيون ان تيب دو لا كولوراسيون تنخلطو مع من مع l'oxydant داكوغ كاين سورت دوكسيدون ان اوكسيدون كي فور غادي نخلطو مع ال 40 لان ال 40 يمكن ليه يفتح ليا 4 طون اي دمي داكوغ 30 elle est plus faible ضعيف دونك في هذه الحاله هذه فاش غادي ننطلق من 5 4 طون اي دمي ça veut dire 1 2 3 4 90 32 هاد 3 اش دير هنا باغيه بلس le 8e principe de la coloration تيقول لك un reflet cendré fonce بان demi temps un reflet doré ou là un reflet chaud il éclaircit بان demi temps ça c'est un principe اي حطيت cendré راه غادي يرجعني للور يرجعني بلي فونسي حطيت لو دوري راه غادي يزيد بيا للقدام خصني ناخذها في عين الاعتبار ديالي في الكالكول ديال لا كولوراسيون ديالي الوغ فاش غادي نكون جاي من 5 غادي نمشي في لا ديكولوراسيون كيفاش غتمشي لي لا ديكولوراسيون تمشي لي كوم سا اي هنا اش بقى غادا والشعر تيتفتح شنو كاين عندي هنا او ميلانين تيساوي لا فيوميلانين هنا عندي لا فيوميلانين ولات كبيره شويه هنا لا فيوميلانين ولات كبر هنا لا فيوميلانين اكثر وهي غادا وهي تتفتح داكوغ اش تجي لا كولوراسيون لو برودوي دو لا كولوراسيون وتيجي وتيكولوري هاد النقطه هذه هي لا بلوز امبورطون اللي هي تنحددوا فيها لو طون دو بوز سي بور سولا بان une coloration éclaircissante تنديروا فيها دائما ان طون دو بوز توصل 45 دقيقه داكوغ اذا هاد لو طون دو بوز راه مهم الا مشيت وصلت الشعر هنا راه ديكولوراسيون نو الا خليت الوقت داز لو غوفليت ما تيبقاش غادي مع لا كولوراسيون سا سي ان بروبليم اي خصني نحدد لو طون دو بوز على حسب الشعر اللي عندي رغم ان باغ اكزومبل لو برودوي لا سوسيتي تتقول لك لو طون دو بوز سي سا مي لو كوافور عنده لو كوتي وعنده ليكسبيريونس هاد ليكسبيريونس خصو انه اكسبلواتيها باش يمكن انه يبدا يتعامل بهاد بلي تكنيك دونك هنا لو طون دو بوز خدينا باغ اكزومبل ان اوتر اكزومبل نمشيو باغ اكزومبل من لا باز 4 شي حاجه اللي في لا باز 4 445 445 غادي يكون عندي من 445 مثلا من 3 ل 445 غادي يمشي لي كذلك في لا ديكولوراسيون وغادي يجيني ال 445 وغادي يدار اي هنايا غادي يمكن لها تعطيني 30 مينوت ولا 35 مينوت لا باز ناتورال 3 ل 934 934 غادي نشوفوها هو السؤال ديال الوقت اي من لا باز 3 ل 934 شحال كاين الفرق دائما 9 موان 3 9 موان 3 6 شكون هو الاكسيدون اللي يقدر يفتح ليا 6 الكارون قلنا غير انطلاقا من لا باز 5 تيفتح لي 4 صافي ان اوكسيدون اللي هو بلي فور على الكارون لا لوا انتردي القانون ديال تسمى شكون ابل لا لوا دو توليرونس واللي تيديروا ليستيتيك راه يكونوا عارفين هاد لي لوا دو توليرونس سي تري امبورطون لا لوا دو توليرونس هي لا لوا داكتيفيتي ولا لوا دو دونك ان اوتر مون دونك هذا لوا انتردي بان لا سوسيتي كيل كو سوا لا سوسيتي في العالم كامل انها دير ان اوكسيدون بلي فور كو 4 علاش باسكو il va détruire لان لا كيراتين ما يمكنلاش تصنع داكوغ سي بور سولا بان في هذه الحاله هذه لا كولوراسيون ديريكت elle est impossible خصنا ندوزو من لا كولوراسيون انديريكت على لا كولوراسيون انديريكت اش تقول بويسك ان الكولورون مع لو ميلونج كامل ما يستطيعش بانه يوصلك ووصل هذا بوحده ووصل هذا بوحده داكوغ وصل هذا بوحده ووصل هذا هنا تندوزو مع ان اكليرسيسمون لان هذا يمكن ليها باغ اكزومبل مثلا يفتح ليا 7 طون الوغ من حيث ان بليش ماشي هذا لو فيولي بليش فيولي يمكن لي يفتح ليا 7 طون دونك في هذه الحاله هذه جو في لو ميلونج ديالي وماشي مع ال 40 تيقول لك لا سير غير 30 وغادي يفتح لك 7 طون دونك غادي نديرو اون ديكولوراسيون افيك لو 30 برومييرمون داكوغ وما حد عنده لا فورس باش انه يمشي 7 طون ولكن 7 طون ما يوصلهاش من لا باس 3
ساتور غادي يوصلها من لاباز هنا من لاباز 4 لان هي الاخرى في المجموعه اللي كنا درنا هنايا. الوغ حيت انه ما غاديش يوصل جو بو لو فير اون دو طون نديرو افيك لو 30 فوليوم وندير عاوتاني افيك لو 20 فوليوم اي ابخي تنوصل لو فون ديكليرسيسمون ديالي وتندير لا كولوراسيون بلو. وحاجه اخرى اغلبيه دي كونفور تيخافوا من هذه العمليه. C'est la cliente n'accepte pas. La cliente n'accepte pas. Pas le décapage. C'est pas un décapage, c'est un éclaircissement. Décapage, c'est un terme اللي هو تنستعملوه في les cheveux colorés. Mais lorsqu'il s'agit du cheveu naturel, on dit éclaircissement, d'accord, naturel. La question que j'ai à poser, Oui. est-ce qu'on peut faire les deux teinture? Ça fait une teinture à place du 3 ou 6 par exemple, et après certainement ça veut dire un mois, est-ce qu'il peut refaire la teinture pour aller au 8? D'accord. Ça c'est possible. Le cinquième principe de la coloration, un colorant n'éclaircit jamais un autre colorant. Clair. واضحة؟ ما واضحاش؟ الصباغة عمرها ما تتفتح الصباغة. C'est impossible de passer du 8 coloré. Impossible du de 6 passer coloré. le 8 3. Si le 8 3, c'est impossible. فقط داك لو 3 تيجي على le 8. D'accord? Mais c'est impossible. D'accord? لأن كاين ناس qu'on appelle كاين الشعر il faut le respecter. D'accord? علاش؟ لأن في الأولى فاش تيكون ناتورال راه فيه سكون ابل لا فيومينالين لا ميلانين فيه لي بيغمون ناتورال اللي هما فاسيل باش يتعاملوا مع لا كولوراسيون. الاخرى فيها لي بريكورسور لي كوبلور. سي امبوسيبل. داكور؟ سي امبوسيبل. داكور؟ هنا جا لو رول ديال هاد العمليه هذه وهاد السؤال هذا جا بالنسبه لفاكتور 11 il peut faire le travail. هو انه يمكن له انه يدار sur du cheveux colorés. Mais pas la globalité de char en coloration esthétique, ça veut dire balayage, mèche, etc. D'accord? Donc là, il peut faire les deux. D'autres questions? Pas ça? On va galoper. Bon. هضرنا شويه على لي كولور على هاد لي بريكورسور لي كوبلور ما يمكنلهمش انهم الا جينا نديروا لي ميش بطريقه طبيعيه ما يمكنلهمش انهم يداروا. شو تيوقع لكم؟ تتوقع بان فاش تجيو ديروا لي ميش خصكم ديروا باغ اكزومبل بغيتو تخرجوا باغ اكزومبل دي كولور بغيتو تخرجوا باغ اكزومبل ان كاجو. فاش تبغيو تخرجوا لا كاجو vous êtes obligé, il a qu'un char, حيث كاين كما قلنا لو سانكيام برانسيب بان ان كولورون n'éclaircit pas un autre colorant. في هذه الحاله هذه je suis obligé de faire la décoloration وحدها et de faire la coloration en même temps. D'accord? هنا عندنا فاكتور 11 فيه 5 couleurs. 5 couleurs, c'est ce qu'on appelle les couleurs P. P ça veut dire pigment. D'accord? Pigment, couleur P. Les كما بأنها elle est à base d'une base qui s'appelle la base Ilco. La base Ilco c'est un polymère cationique. ما معنى un polymère cationique أي أنه تستطيع يدخل. D'accord? Un polymère cationique اللي داير l'esthétique يكون نقراو la cosmétique. La cosmétique c'est ce qu'on appelle les produits les polymères. D'accord? Bon. هاد الكولور بي تيتكون من 5 ديال لي كولور اللي هو rouge, la couleur cuivrée, la couleur dorée, la couleur tabac et la couleur violet. 5 ديال لي كولور. Comment on fait? هو أن la couleur il va colorer. حالي تنهضروا على la coloration. Il va colorer. Et un autre mélange, اللي هو la poudre plus, il va décolorer. Faites le حالة هذه. On n'a pas l'habitude de mélanger un détecteur, une poudre et un colorant. Ça,
c'est la nouvelle culture de factor 11. Il y a ثقافة جديدة ديال factor 11. هو أنه تستطيع بأننا on peut mélanger la couleur et le produit décolorant en même temps. كيفاش نعملو؟ تنعملو 15 millilitres de color P plus 15 millilitres de la poudre bleach W, تنميلونجيوها مع le révélateur ou bien le détecteur selon notre choix. واش 5 volumes ou là 23 volumes ou là 38 volumes حيت اننا تنعرفوا سي كوا ان اوكسيدون. ان اوكسيدون سميتيها لا فورس ديالو فين بغينا نوصلوا مي كاين سكون ابل وي وي هادوما لي فوليوم 5 23 et 38 d'accord c'est ce qu'on appelle les révélateurs d'accord donc تنديروا هذا الميلانج هو 5 ml ديال لا كولور بي 15 ديال بليش و ديتيكتور. علاش ما نخلطش شاي؟ كاين اللي يقول علاش ما نعوضش بليش بهذا بليش دبليو نعوضوه بالبليش في نو. هذا il contient les percelles et les peroxydes. فيه les percelles et les peroxydes. هذا فيه فقط البرسل. البيروكسيد هو اللي موجود عندنا كذلك في لي زوكسيدون. سي بور سولا بانه تيمشي مع لي زوكسيدون وهذا فيه البرسل اللي تيمشي لنا مع لي ريفيلاتور. داكوغ؟ اذا سي تري امبورطون باش اننا نعرفوا نو. لان الكاركتير ديال هذا سي بور لي ميش دوري جون. داكوغ؟ سي لي ميش اللي هما تراديسيونيل كلاسيك اللي موالفين تنديرو. D'accord. يمكننا نديرو به une décoloration globale باش اننا نوصلوا لا كولور اللي غادي نديرو une décoloration et recoloration en même temps. هذا نو تيمشي avec les détecteurs pigments et بليش دبليو. دونك هنا مجموعه ديال ثلاثه اللي تيتخلطوا بثلاثه بيو. لا دوز كيفاش تتخلط 15 زائد 15 زائد لا سوم ديالهم بجوج، المجموع ديالهم بجوج شحال تيساوي؟ 30. عندي شعر طويل ندير 20 20 40. دونك باش تعرفوا الحساب كيفاش غيمكن له يمشي il faut le respecter. فوقاش ما نريسبكتاش في واحد الوقيته الا بغيت ما نريسبكتاش. هنا واش بغيت ناكسونتوي لا فيتيس وقلنا شكون اللي تي اكسونتوي لا فيتيس ديال لا كولوراسيون؟ C'est les oxydants. Le malha, c'est la poudre. Je peux ajouter plus de poudre. En fait, là, je vais. Voilà, fais attention. هنا باش نبغي بان الاكسيدون خويه يعني داك الغاز ديالو اللي غادي يخرجوا بسرعه. في هذه الحاله هذه راه ما يمكنلوش انه يعطيني دي فون كلير. يعني باغ اكزومبل الا كنت نخدم مثلا بلو دوري، لو دوري ما يمكنليش نجي نحطو فوق ان فون ديكليرسيسمون اللي هو روج. Rouge plus doré, qu'est-ce qu'il va me donner? Un rouge-orange, c'est un acajou. D'accord? Donc, il faut bien. Par exemple, le brit, la progression de la couleur, تكون غادا كبيرة. Donc, في الحالة هذه تيمكن لي أنني ندير ce qu'on appelle un titre اللي هو plus élevé, اللي هو 38. تندير ديك الساعة 38. Donc, في الحالة تيمكن لي ندير. D'accord. Bon, c'est clair?